تخيل عزيزي الكفيف أن تثبت قارئ الشاشة انفيديا بضغطة زر واحدة. بمجرد النقر يبدأ معك التنزيل. نزل أصوات الفوكاليزر، أصوات الأكابيلا، الإيلوكونت. اختر ما تريد تنزيله بسهولة. يمكنك أيضا إضافة ثنائية اللغة، دمج كل صوت مع أي صوت تريد، وحتى أنك تستطيع تثبيت أي إصدار قديم أو جديد من نسخة انفيديا من 2019.1 إلى 2025. استعادة إعداداتك المفقودة بعد تحديث نسخة انفيديا. يمكنك استيراد أو تصدير إعداداتك بسهولة. تابع الشرح واصل وسوف نواصل. دوبنا عدل في عالم لا ينام، نجعل الحلم من حقيقة لا استسلام، نسير في خطى البرمجة السريعة، بالتشارك نفتح كل القفول والسماء. أبطال البرمجيات في كل مكان يتبادلون علمهم بكل الأزمان، من شاشة لشاشة ننتقي معهم، أفلاك التكنولوجيا تجعلنا فرسان. مرحبا يا أبطالي. لكي تقوموا بتثبيت نظيف لقارئ الشاشة انفيديا عليكم إزالتها من الجذور. لنفترض أنني أنا ثبتت انفيديا من قبل، قمت بضبط إعداداتها، أنشأت اختصاراتي المفضلة وكل شيء، لكنني لسبب من الأسباب أريد إزالتها حتى يتسنى لي تثبيت نسخة أخرى على حسب تفضيلاتي، لكن بتثبيت نظيف. السؤال: ماذا أفعل؟ سأجيبك في هذا الفيديو بالتطبيق وبالخطوات. أولا تحتاج برنامج هايت بيتنت انستالر. هذا البرنامج تدخل إليه بهذه الطريقة، ثم تأتيك رسالة الأمان هكذا، تنقر على وي نعم. بعد النقر على نعم تضغط على حرف N، ألف مقصورة، تجد انفيديا، ها هي. تضع عليها علامة هكذا، ثم تتحرك بالفأرة أو بمفتاح التاب، تنقر على إلغاء التثبيت ديزانستال أو انستال، تنقر عليه هكذا، ثم تذهب الفأرة أو بالتنقل عبر مفتاح تاب حتى تنقر على ديماري أو بدء، تنقر عليها بمفتاح الإدخال. سيبدأ إلغاء التثبيت كما تلاحظ الآن. الآن نسبة التقدم قد انتهت. إذا كنت تستخدم هذا البرنامج لأول مرة ستجد هناك خيارين قبل النقر على فحص. الخيار الأول تنظيف تلقائي، تضع عليها مؤشر لتصبح بهذا الشكل محدد، ثم تتحرك تاب مرة واحدة، أو إن كنت مبصرا تحرك بالفأرة حتى تصل إلى فحص عميق أو فحص متقدم، تنقر عليه هكذا حتى يصبح بهذا الشكل، ثم تنقر على فحص الآن أو فحص زر، تنقر عليه وتنتظر. الآن كما تلاحظ جاري إزالة التثبيت. الآن نسبة التقدم تتقدم معنا بسرعة، ويقرأ لنا قارئ الشاشة نسبة التقدم. غيبتي قد طالت عن القناة، وأشكر أستاذي محمد خلوق وكل المتطوعين وكل الأبطال في كل مكان على مساعدتي في نشر المحتوى دون توقف. الآن على ما يبدو تم انتهاء من إزالة التثبيت. ضع في اعتبارك ملاحظة واحدة قبل الضغط على إنهاء، ستجد هناك زر ستلاحظ بأنني ألغيت عنه التحديد، وهو هذا: إنشاء نسخة احتياطية Créer un sauvegarde. قم بإلغاء التفعيل عليها. في الأساس وبشكل افتراضي ستكون بهذا الشكل محددة. أنت انقر على إلغاء التحديد Non coché، واتركها هكذا، ثم اضغط على إنهاء Terminer بوتون. ستنتظر قليلا إلى أن تظهر معك واجهة البرنامج الذي يساعدك على إزالة النسخة من جذورها. الآن سنستعمل إضافة رائعة ستمكننا
من فعل كل شيء فقط في مكان واحد وبنقرتين واحدتين إن شاء الله. وانتظر إلى أن ينتهي العداد. كما تلاحظ صديقي الكريم، كما تلاحظ عاد بنا البرنامج إلى واجهته الرئيسية وأظهر لنا جملة من البرامج المثبتة على جهاز الكمبيوتر. الآن السؤال قد يسأله المبتدئ: ماذا أفعل بعد ذلك؟ أقول لك: ما عليك إلا إعادة تشغيل الكمبيوتر، وهذه خطوة ضرورية لكي تكمل إزالة البرنامج من جذوره، لأن هناك بعض المجلدات التي تبقى شغالة فوق الرام ولا يمكن إزالتها، لا سيما إذا كنت تشتغل بالبرنامج في الوقت الفعلي. لابد أن تقوم بإعادة تشغيل الكمبيوتر حتى تستطيع إزالته. إذن بعدما قمت بإعادة تشغيل الكمبيوتر ظهرت معي هذه الرسالة. عندما اشتغل الكمبيوتر مباشرة ظهرت هذه الرسالة. أنت عندما تظهر لك هذه الرسالة اضغط موافق، أي نعم. أنا سأضغط على لا، لأنني سبق وأن فعلتها، فقط أردت أن أريك هذه الرسالة حتى تراها إن شاء الله. أنت إذا ظهرت لك هذه الرسالة انقر على نعم. الآن أنا سأنادي على الراوي حتى أكمل معك بعض الخطوات. ستتوجه إلى اسم المستخدم الخاص بك، تضغط على أب-داتا. أنا مثلا اسم المستخدم الخاص به هو اسم الكمبيوتر أزيس، ثم أبحث من هنا على مجلد يسمى بداتا. داتا هكذا. هنا توجد 3 ملفات: 1 2 3. أنا سأنقر على 3 ثم سأضغط على حرف ألف مقصورة N. تظهر معي هنا الانفيديا أو مجلد الانفيديا. أضغط Shift Delete أو Shift to Supprime أو Shift زائد زر الحذف لأحذف هذا المجلد من جذوره. بعد ذلك سأجد مجلد آخر يسمى أكابلا جروب. سأضغط Shift Delete أو سأضغط على Shift والحذف لأحذف هذا المجلد نهائيا. أو يمكنني الوصول إلى هذا المجلد فقط بالذهاب إلى الرام عن طريق ويندوز حرف قاف أو حرف آغ. هنا ستظهر معي هذه الواجهة، من خلالها أكتب أب-داتا A P أب-داتا. مباشرة سيعرض لي نفس الواجهة التي أريتكم إياها في الأول. 3 ملفات. سأنقر على رومينج ثم سأنقر على حرف N ليظهر لي الملف NVDA. سأقوم بالضغط على Shift وديليت أو Shift وزر الحذف لأحذف هذا المجلد. انظر، هذا هو المجلد. سأنقر على حذف. بهذه الطريقة تم حذف الانفيديا نهائيا. هناك ستجدون مجلد آخر إن كانت لكم 2 من كروت الشاشة. أنا عندي انفيديا، أي ليست انفيديا هي الانفيديا، لا، هذه انفيديا يعني مجلد خاص بكارت الشاشة وليس بقارئ الشاشة. إذا سأضغط على حرف A أي حرف الضاد بصيغة الأزيرتي. ستجد أكابلا جروب. تضغط على Shift ثم Delete أو Supprime أو حذف وتقوم بحذف هذا المجلد نهائيا. بعد ذلك فقط من أجل للاحتياط فقط اذهب إلى My PC أو PC أو هذا الكمبيوتر، انقر عليها ثم انقر على ديسك لوكال C ثم توجه إلى بروجرام وابحث هنا عن الانفيديا. Vue d'éléments liste, quitter la table, accéder à la table vue d'éléments 0/4 NVIDIA Corporation. هنا مجلد خاص بقارئ الشاشة فقط. إذن ارجع مرة وادخل إلى بروجرام X86 وابحث هنا عن الانفيديا. إذن كل هذا خاص بكارت الشاشة. اضغط على A. أكابلا جروب غير موجودة. عد إلى بروجرام. أكابلا غير موجودة.
الآن barre des tâches, ما عليك إلا أن تذهب إلى numéro liste, كوربي أو سلة المهملات. corbeille, كوربي 4 sur ها هي. 35, اضغط sélectionnée, كليك ذروة أو السهم الفأر الأيمن حتى René- تظهر هذه الواجهة. اذهب إلى تفريغ سلة المهملات. fenêtre, épingle, vider ouvrir, vider la فيدي corbeille, لا élément كوربي هكذا أو supprimer le dossier تفريغ boîte, bureau سلة liste, المهملات. corbeille, بهذه الطريقة قمنا يا أبطالي بإزالة نسخة الأنفيديا من أصل جذورها، لم يعد لها وجود. الآن كيف أثبت قارئ الشاشة خطوة بخطوة دون مشاكل؟ أذهب إلى التليجرام أو اليونيجرام. هنا سأكتب échange tech échange tech, échange tech ظهرت معي. دخلت إليها سأجد عدة مقالات مكتوبة، عدة برامج. أنا سأبحث على Screen Voice échange tech. ها هي. أنت ستضغط على تحميل، أنا سأضغط على فتح الملف ouvrir le fichier هكذا. هذه الأداة طورها لنا الأستاذ الفاضل مشكور محمد أبو المجد، تحياتنا الحارة له من هذا الشرح. سننقر عليها كمسؤول بصيغة المسؤول. هنا تظهر معنا رسالة الأمان، نضغط على نعم. بمجرد النقر على نعم سننتظر قليلا إلى أن تظهر معنا واجهة البرنامج هكذا. قد تواجهك رسالة الديفندر، اضغط على عرض مزيد من الخيارات ثم اضغط على فتح. على أي حال بما أنني سبق وأن فتحت الأداة من قبل فلم تظهر معي تلك الرسالة. إذن هنا أول اختيار عندي هو Install NVIDIA، وهذا الخيار يمكنني من تثبيت NVIDIA. هنا يسألني هل أريد الحفاظ على الإعدادات الذي ضمنها الأستاذ أبو المجد في النسخة أم فقط تثبيت نسخة الخام. إذا أردت تثبيت نسخة خام ألغي التحديد على حفظ الإعدادات هكذا. أصبحت غير مفعلة. والآن هنا يقول لك كوبي أدون أو استنساخ الإضافات. إذا أردت كما قلت نسخة خام دون إضافات ودون إعدادات ألغي التحديد هكذا. Copie addon case à cocher désactivé. Replace setting case à cocher non coché. Coché. Copie addon case à cocher coché. إذن كما رأيتم أنا علمت على حفظ الإعدادات واستنساخ الإضافات. Install type liste déroulante. سأعود مرة أخرى إلى هذا الكومبو بوكس. هنا يسألك هل تريد تثبيت النسخة في حاسوبك أم إنشاء نسخة محمولة. كما ترى هنا أنا قمت بالضغط على إنشاء ديسبيسي وسأضغط على تثبيت. سأضغط هكذا على انستال كما ترى وعلي فقط الانتظار. الآن يتم تثبيت نسخة الانفيديا بالإعدادات وبالإضافات. NVDA successfully installed dialogue de NVDA application de NVDA appli OK bouton. Screen voice by échange tech. Install NVDA bouton. جميل. الآن تم تثبيت النسخة مع بعض أصوات فوكاليزر باللغة الفرنسية والإنجليزية والعربية، أصوات كومباكت. الآن أنا أحتاج أصوات الأكابيلا. سأرى إن كانت توجد أصوات الأكابيلا. Choisir le synthétiseur dialogue. Microsoft Speech API version 5. هنا SAPI 5 SPMG nuance vocalisée expressive والفوكاليزر فقط. لا توجد أي أصوات أخرى سوى أصوات الفوكاليزر. أنا أريد تثبيت أصوات الأكابيلا على سبيل المثال. سأريكم أيضا كيف تثبتون إصدار قديم إن أردتم. Vocaliser voice bouton. Acapella voice éloquence voice acapella voice. Acapella voice أنقر عليها. بعدما ظهرت معنا واجهة الأصوات هنا أحدد الصوت أو الصوتين الذي أريد. Arabique Leila, femelle, size. مثلا هنا ليلى صوت ليلى على سبيل المثال. مال. Arabique فؤاد. هنا Arabic فؤاد. إذا أردت تثبيت صوت فؤاد
Arabique Mehdi, mal. هنا Saïd, مهدي، Arabique Nizar, mal. نزار، Arabique Salma, سلمى، female. Arabique Youssef, mal. يوسف. Saïd, Belgian du Chiéroun, mal. Belgian du Belgian, Brésil, Brit, Canadien سأبحث French أنا Louise, عن female. الفرنسية. Catalan Léa, Danish, Dutch, Finland, Finnish, French Ali, French Antoine, French Bruno, French Claire, French Julie, French Margot, female. أنا سأحدد على صوت مارغو على سبيل المثال Espace, coché. هكذا، ثم سأضغط على Install bouton. انستال مباشرة. Confirme install voice dialogue ضروري أن تبحث return back continue bouton. على انستال. سأضغط على كونتيني متابعة. سيبدأ تثبيت الصوت معي، ولكن ستحصل مشكلة، ضعونا نحلها سويا. يجري الآن تثبيت الأصوات عادي جدا. 11%. اقترب على وشك الانتهاء من تثبيت الأصوات ليلى ومارغو الصوت الفرنسي. يمكنك تثبيت صوت هيدر 21%. أو أي صوت آخر كما تريد. كما تسمع الآن يتحدث صوت طارق العربي مع صوت توماس بجودة الكومباكت فقط. فهذه 31%. أصوات تم إدراجها في النسخة للاستعانة بها عند التثبيت. 41%. 55%. 55%. 91%. 91%. Screen voice reçu dialogue. The process was successfully completed. Total voice installed. 2 acapella on NVDA number of voice installed. 2 arabique. Leila French. Margot. @échange tech http. تم échange tech. الآن كما سمعتم ولاحظتم بالنسبة إلى أولئك الذين يبصرون قليلا قد تم التثبيت بنجاح، وهذا الفيديو موجه للمكفوفين بالخصوص. الآن يطلب منا شيئا واحد، OK bouton. وهو الضغط على أوكي. NVDA requiert to restart dialogue amended to the soon in de NVDA application was made in operation. De application must be restarted until the soon work. Do you want to restart NVDA? Restart NVDA bouton. والآن يطلب منك القيام بالريستارت. عليك أن تقوم بالضغط على ريستارت لكي تضاف الأصوات ضمن قائمة المحركات والأصوات الموجودة في قارئ الشاشة انفيديا. انقر على إدخال. Screen voice by échange tech. مباشرة ستظهر معك واجهة البرنامج الذي يعرض لك الأصوات الخاصة بالأكابيلا والفوكاليزر وتثبيت النسخة. أنت اضغط Insert Ctrl S. Choisir le synthétiseur ستأتيك inconnu هنا non رسالة، disponible. Sécurité Windows dialogue sécurité Windows. وهذه Voulez-vous الرسالة autoriser? من جدار الحماية يقول لك هناك برنامج قد يكون محظورا. اضغط على موافق. Autoriser bouton. أوتوريزي. ها هي Afficher بهذه plus الطريقة Choisir le مباشرة synthétiseur تظهر معك الواجهة لاختيار المحرك. اختر هنا Acapella TTS. الأكابيلا. مباشرة ستلاحظ بأن ليلى تنطق العربية وأيضا تنطق الفرنسية، أو قد تنطق العربية مع الإنجليزية. أنا سأضغط Enter Ctrl والسهم الأعلى لأحدد الصوت الفرنسي. كما تلاحظ الأصوات تعمل عادي جدا، ولكن أنا أريد أن أدمج مثلا صوت مهدي مع ليلى أو صوت ليلى مع مهدي، بحيث أنني إذا حدثت ليلى لا يتدخل الصوت العربي في الأصوات اللاتينية. ماذا أفعل؟ أعود إلى الإضافة مرة أخرى. ها هي. ثم أضغط على Alt. أفتح باليمين، ثم اليمين، ثم الأسفل، ثم الأسفل، أكابيلا، ثم اليمين. هنا من أجل إزالة الأصوات أو إضافتها في برنامج الإنفيديا. هنا set dial langage. set dial langage voices. أنقر عليها. هنا يظهر معنا الكومبو بوكس الأول. أقوم بتحديد فيه مارغو، صوت مارغو مثلا. والكومبو بوكس الثاني أو الأول أحدد فيه صوت ليلى. ليلى أرابيك. وهنا أستطيع أن أتحكم في السبيتش النبرة.
Potentiomètre 22 والسرعة 050. أيضا أستطيع أن أتحكم في سرعة الناطق افتراضيا من خلال هذه الأداة. OK bouton. هنا أضغط OK. NVDA Required to restart dialogue amended to the sound in the NVDA application was made in operation. The application must be restarted until the sound work. Do you want to restart NVDA? Restart جميل. NVDA bouton. بعدما قمنا بالضغط على OK قال لنا علينا الضغط على الريستارت، فأضغط على ريستارت هكذا. سيتم إعادة تشغيل الانفيديا عادي. سيعود بنا إلى واجهة سكرين فويس. أنا أضغط مثلا على انسيرت كنترول السهم الأسفل. هي ليلى تتكلم ولكن أسمع صوت مارغو لأن ليلى أصبحت ازدواجية اللغة معها بينها وبين مارغو، وأيضا مارغو أصبحت ازدواجية اللغة بينه وبين ليلى. هذه المسألة انتهينا منها. كيف أثبت أصوات الفوكاليزر؟ قد يطول هذا الفيديو. Vocalizer voice bouton. ها هو الفوكاليزر، أنقر عليه. Voice manager dialogue select the voice engine from the combo box. Then show the voice to modify. Show the voice engine, the language, the quality, arborescence, liste déroulante vocalizer. هنا كومبو بوكس 1 2 3 و4. أستطيع أن أحدد من الكومبو بوكس الأول أين أريد أن أثبت الأصوات، على الانفيديا أو Acapella en NVDA 2 of 4. أثبت الأكابيلا على الانفيديا. Vocalizer en SAPI 5. أو أثبت الفوكاليزر على سابي 5. Vocalizer en NVDA 1 of 4. لنفترض أنني أريد أن أثبت الفوكاليزر على الانفيديا. سأبقى على هذا الكومبو بوكس ثم أتحرك تاب. The langage. Liste déroulante à langage. هنا يسألني أي لغة أريد، هل أريد جميع اللغات أم أختار لغتي؟ Arabica of 59. مثلا أختار العربية على سبيل المثال وأتحرك تاب. The quality. Liste déroulante à quality. هنا يقول لك الكاليتي يعني اختيار الجودة التي تريد الخاصة بالفوكاليزر. Embedded compact 1 of 4. Embedded compact. Embedded Pro 3 of 4. Premium i 4 of 4. أو Premium High. أي جودة تريد؟ لنفترض مثلا Embedded compact 1 of 4. مثلا أنا أريد صوت الكومباكت. أتحرك تاب ثم يظهر معي الكومبو بوكس. أبدأ بالنزول. طارق. ليلى. ماجد. لنفترض مثلا أنا أريد أن أثبت ماجد. قمت بالتحديد على ماجد. وليلى. سأعود إلى اللغات. Basque 2 of 59. لأحدد لغتي المفضلة. Basque 2. هنا باسكو. Bulgarie. Catalan. كل اللغات موجودة. Finnish 20 of 50. French 21 of 50. French canadien. على سبيل المثال أنا أختار الفرنسية مثلا. وهنا أحدد الكاليتي أي الجودة. Embedded 2 of 4. Embedded compact 1 of 4. مثلا الكومباكت. دائما أنا أحب أصوات الكومباكت لأنهم صغيرين في الحجم. Arborescence. Audrey. Female. Audrey. Espace. Coché. Aurélie. هنا أورلي. Espace. بعد اختياري للأصوات أتحرك تاب. Modify. Cancel bouton. أنا سأضغط على موديفي. Confirm install voice dialogue. موديفي يعني الاستعداد للتثبيت. Return back bouton. Continue bouton. Terrar de voice to be de letted. 8 à total 6 of 16 mégabits. Terrar 4 voice to be install. 8 à total 6 of. يعطيك حتى عدد الأصوات وحجمها والوقت الذي ستثبت فيه. سأضغط على Continue bouton. Continue هكذا كما ترون. Screen voice download dialogue preparing for download and install is no. جاري التثبيت للأصوات. Embedded compact 1-0-0. 15%. 25%. FRF Audrey Embedded compact 1-0-2. 36%. 48%. 58%. FRF Aurélie Embedded compact 1-0-3. 74%. Screen voice reçu le dialogue the process was successfully completed. 4 arabique. Lila Embedded compact Majd Embedded compact franche. Audrey Embedded compact Aurélie Embedded compact. أطيب التحيات فريق تبادل المعلومات التقنية. @échange tech https. échange tech. الآن تم تثبيت الأصوات ولقد قرأ لنا عدد الأصوات. سأضغط على أوكي. أوكي بوتون. NVDA Required. بعد ذلك أضغط على ريستارت. Screen voice by échange tech. والآن عدنا إلى واجهة
البرنامج سكرين فويس. الآن سأضغط Insert Ctrl S Choisir le synthétiseur لأتأكد dialogue Speak NG. Microsoft Speech nuance vocale. من الأصوات التي قمنا Screen بإضافتها. voice bar échange tech. Vocaliser voice bouton. ها هي الأصوات. عندنا أودري، Voix Orly, français. أورلي، Voix Orly, français. Voix Audrey. Voix Majed. Arabe. ماجد، Voix Léla. Arabe. ليلى، Voix Tom, Anglais, edit Eunice. والإنجليزية توم. الآن سأنتقل إلى الأكابيلا لأنني أحبها. الآن سأشرح لكم كيف يتم تثبيت الأصوات في الساب 5 وإزالتها. Acapella voice bouton. مثلا أكابيلا ها هي، سأنقر عليها. Voice manager dialogue select. The langage. Chose the voice engine. Liste déroulante d'acapella en NVDA. قبل تثبيت الأصوات في الساب 5 يسألك أن تختار The اللغة langage. Liste des وأن arborescence. تختار الصوت. أنا سأختار Acapella on SAPI 5. أكابيلا بور سابي 5. ها هي. Chose acapella voice. Directory dialogue. Chose acapella voice. Directory tout enregistré en SAPI 5. Pas to the voice inta. Is currently NVDA earning bouton. بعد النقر على استنساخ الأصوات في ساب 5 يضعك المؤشر على سؤال يسألك: هل تريد تثبيت أصوات الأكابيلا الموجودة في نسخة الإنفيديا على الساب 5؟ إذا أردت نعم تضغط إدخال أو تنزل إلى الأسفل. Patte de voici installed NVDA en PC bouton. في الاختيار الثاني يقول لك: هل تريد إزالة الأصوات الخاصة بالأكابيلا من الساب 5؟ إذا أردت نعم اضغط على إدخال. Browse annoté folder bouton. في الاختيار الثالث يقول لك: هل تريد اختيار مجلد يحتوي على أصوات قمت بتنزيلها سابقا من مجلد القرص الخاص بك، تنقلها مباشرة إلى الساب 5 دون الاحتواء على انفيديا مثبتة على حاسوبك؟ إذا أردت نعم تنقر على إدخال. بالنقر على إدخال مباشرة يأخذك إلى الكومبو بوكس لسطح المكتب، تبحث عن الملف الخاص بك، تقوم باختياره، تحدده كملف. بعد ذلك تضغط على تحديد الملف سيلكسيوني اندوسي. يبدأ مباشرة وتلقائيا بنقل الأصوات إلى الساب 5 من اختيار المجلد الذي قمت باختياره. لنفترض على سبيل المثال أننا نريد أن نحدد الأصوات في الساب 5 من نسخة الإنفيديا. دعونا نتأكد إن كانت الأصوات موجودة بالفعل. ساب 5. هنا ظهرت لي رسالة الخطأ لأنه لم يتم التعرف على الأصوات الموجودة في الساب 5. قمت بإزالتها سابقا، لذلك سأنقر على استنساخ الأصوات من نسخة الإنفيديا المثبتة حاليا. إدخال. ستظهر لي هنا موسيقى وتم نسخ الأصوات إلى الساب 5 عادي جدا. أنقر على Enter Ctrl S مباشرة، أذهب إلى الساب 5. تظهر معي الأصوات كما سترون هنا. وليلى كما ترون، ومارغو. هذه هي الأصوات التي قمت بتحميلها عن طريق الأداة. إذا أردت إزالتها من الساب 5 سأخرج من كل الاختيارات التي كانت ظاهرة وسأبقى في واجهة سكرين فويس وأنقر على Alt. بعد النقر على Alt أفتح باليمين NVIDIA Voice وأنزل إلى الأسفل Vocalizer أكابيلا في منيو. أفتح مثلا على سبيل المثال أكابيلا. يسألني Set Dial Langage إذا أردت دمج اللغات. هنا يسألني إن كنت أريد إزالة الأصوات من الإنفيديا نفسها. أديت رموز سابي 5 إذا أردت إزالة الأصوات من الساب 5. أنقر عليها. بمجرد النقر عليها أحدد الأصوات الذي أريد إزالتها من الساب 5. على سبيل المثال أقوم بإلغاء التحديد على مارغو وأقوم بالتحديد على صوت ليلى، ثم أضغط على موديفيابل، ثم أضغط على Continue. بهذه الطريقة يقوم بإزالة الأصوات من الساب 5. دعونا نتأكد. أضغط Enter Ctrl S ثم إلى الساب 5.
NVDA Archired to restart dialogue amended to the sound in the NVDA. هنا يقول لي قم بإعادة تشغيل الانفيديا حتى تختفي الأصوات. جيد، اختفت Free voix by الأصوات échange tech. Arrêt de la عادي voix bouton. جدا. إذا أردت إزالة الأصوات من السابق 5 اضغط أنتر كنترول اس Choisir le واختر أي synthétiseur. محرك آخر غير Nuance vocalisateur expressif. السابق 5. على Screen سبيل voice المثال الفوكاليزر، هذه المسألة مفروغ منها. تثبيت الأصوات على السابق 5 الخاصة بالفوكاليزر. Eloquence voice bouton. Acapla voice bouton. Vocaliser voice bouton. فوكاليزر، تختار الفوكاليزر هكذا ثم تنزل بماجطب. De langage. Liste. Chose de voice engine. Liste déroulante vocalisée en NVDA. ثم تتحرك شيفت تاب حتى تجد الكومبو بوكس الأول. حدد فوكاليزر سابق 5 Vocalisé en هكذا، انقر عليه. نقل الأصوات إلى السابق 5 عادي جدا. Arborescence. Arabic Lela Premium. ها هي الأصوات قد ظهرت. قم الآن بالتحديد على الأصوات التي تريد نقلها إلى سابق 5. على سبيل المثال Arabic Lela Premium. Arabic Majed Premium. ماجد Coché. و Arabic Lela Premium. ليلى. Coché. ثم Install bouton. اضغط على انستال وسيتم تثبيت الأصوات على السابق 5. إذا أردت حذف الكاش الخاصة Fil sous menu. بالإضافة، NVDA set delete cache files ها data. ديليت كاش، انقر عليها Delete cache files وهنا سيظهر معك حجم الكاش الموجود في الانفيديا لديك. Cancel bouton. Cache files will be delete bouton. اضغط على ديليت Delete cache files dialog cache files have been deleted. OK bouton. ثم اضغط على Screen أوكي voice by échange tech. تم حذف الكاش بالكامل. والآن تستطيع أن تتعرف على شيء آخر، كيف تستعيدون الإعدادات المفقودة من نسختكم الانفيديا عبر أداة سكرون فويس. بالنقر على الأداة تظهر معكم هذه الرسالة. انقروا على نعم. Contrôle de compte oui bouton alt. بعد النقر على نعم مباشرة انقر على Alt. Import NVDA setting. أمبور انفيديا، هذه الخاصية تمكنك من استيراد إعدادات موجودة في القرص الصلب الخاص بك بالفعل. أما هذه Export NVDA setting. تصدير إعداد من النسخة نفسها، أي بمعنى تستطيع أن تحصل على نسخة من الإعدادات التي قمت بها والحفاظ عليها في القرص الصلب الخاص بك. أما هذه Restore NVDA setting assistant R. هذا الإعداد يمكنك من الحصول على الإعداد السابق الذي تم فقدانه من نسختك الانفيديا بدون علمك. ما هي الطريقة لاسترجاع هذه الإعدادات؟ بالنقر هنا على Restore NVDA setting assistant R. Entrée. تنتظر قليلا. Restore NVDA setting. بهذه الطريقة تظهر معك مجموعة من الإعدادات بتاريخها وبوقتها، أي أنك إذا قمت باختيار الإعداد الأول الذي يضعك عليه المؤشر تأكد بأنه الإعداد الحالي. كيف تعرف ذلك؟ إذا نقرت على مسافة وتمت إعادة تشغيل الانفيديا، هذا يعني أنه ليس إعدادك الحالي بل ثم إضافة إعداد من هذه الإعدادات الموجودة هنا. انزل إلى الأسفل. Azu NVDA setting NVDA 2025. 1, 2, 28 juin 2025 19. مثلا أنا أريد استيراد هذه الإعدادات، سأضغط مسافة. Coché. سيتم إعادة تشغيل قارئ الشاشة. كما تلاحظ صديقي ستشتغل الانفيديا معنا ولكن Chargement de NVDA. بصوت Veuillez الأكاب patienter. وليس بصوت الإيلوكونت. لماذا؟ لأن هذه الإعدادات Restore التي NVIDIA قمنا setting باستيرادها assistant. بعد اختيار الإعداد المطلوب تظهر لك رسالة هنا وأنت ستنقر على أوكي. إذا في حالة لم تعجبك هذه الإعدادات وتريد الرجوع إلى إعداداتك الحالية أي السابقة التي كانت عندك بالفعل، اصعد فوق Arborescence. وستجد هنا إعدادك الافتراضي التي كنت تعمل به، أو جرب أن تبحث في مجموعة من الإعدادات تم حفظها في هذا القسم. مثلا أنا أريد أن أعيد إعداداتي السابقة. سأنقر Asus NVDA setting NVDA 2020. أجيس انفيديا سيتينغز عليها بالمسافة. Espace. ثم سيعيد تشغيل معي قارئ الشاشة انفيديا وسيعود الإيلوكونت إلى مكانه بالإعدادات الافتراضية التي كنت أعمل بها مباشرة. تظهر معي هذه الرسالة من خلالها أنقر على أوكي OK bouton. Entrée Scrum voice by échange tech. Install NVDA bouton. وتعيدني الإضافة إلى واجهتها الرئيسية لتعرض لي قائمة بالميزات التي تم شرحها أعلاه. Uninstall U6/6. هنا انستال إذا أردت إزالة الانفيديا من جذورها عن طريق هذه الأداة. Install I1/6.
هنا يمكنك تثبيت النسخة عادي جدا. بعد الضغط على تثبيت تختار إن كنت تريدها بالإعدادات والإضافات أو بالإعدادات بدون إضافات أو بالإضافات بدون إعدادات. وهنا انستال لا تيست فيرسيون، تضغط عليها هكذا وتنتظر قليلا حتى تظهر معك النسخ. لاحظ أخي الكريم، هناك انفيديا 2025، هناك انفيديا 2019.1. كما تلاحظ كل هذه إصدارات تم إصدارها من شركة انفيديا سابقا. آخر إصدار هو انفيديا 2025. أخيرا، كيف أقوم بتثبيت أصوات إيلوكونس وجميع لغاته؟ تضغط من خلال الأداة في واجهتها الرئيسية على الإيلوكونس فويسز، تنقر عليها ثم تنتظر لبرهة فقط. تظهر معك قائمة بجميع اللغات، تختار لغتك المفضلة تحدد عليها، تضغط أوكي. على سبيل المثال أنا أحدد الفرنسية فرانسيز، سأقوم بتعليم عليها هكذا كما هو ملحوظ. سأنقر على أوكي. مباشرة سيبدأ بتثبيت اللغة الفرنسية مع الصوت الفرنسي. كما تلاحظ تم تثبيت الصوت بسرعة البرق. دعونا نتأكد إن تم إضافة الصوت إلى الساب 5 أم لا. أضغط Enter Ctrl S ثم أذهب إلى الساب 5. أبحث عن الإيلوكونس. قد تسألني يا صديقي وتقول لي أنت أساسا تشتغل الآن بالإيلوكونس. سأقول لك نعم أشتغل بالإيلوكونس، ولكن ليس من الساب 5 بل إضافة الإيلوكونس مدمجة مع ليلى. أترك هذا لشرح قادم بإذن الله. سأتعرف إن كان الإيلوكونس يوجد في الساب 5 مع الأصوات أم لا. ماركو، ليلى والإيلوكونس. ها هو الإيلوكونس باللغة الفرنسية عادي جدا. كيف أقوم بإزالته؟ سهلة جدا. تقوم بالخروج من الساب 5، تعود إلى أي محرك آخر مثلا مالتي. بعد ذلك تعود إلى واجهة إضافة سكرون فويس، ثم تنقر على الإيلوكونس فويسز، ثم تنتظر الكومبو بوكس حتى يظهر معك باللغات كاملة. تختار من هنا الفرنسية. مثلا إذا كان لديك أكثر من صوت مثبت على ساب 5 تقوم بإلغاء التحديد عليه. بما أنني أريد أن أزيل صوت واحد وهو الموجود عندي على الساب 5، سأقوم بإلغاء التحديد على اللغة الفرنسية فرانس. لاحظوا هو محدد. أنا سألغي التحديد عنه بهذه الطريقة وسيصبح هكذا. إذا أنا سأضغط على أوكي، والآن تأتيني هذه الواجهة يطلب مني أن أؤكد على الإزالة إن كنت أوافق أو ألغي إن كنت أرفض. أنا سأضغط على موافق. تمت إزالة الصوت كما هو ملحوظ. أضغط أوكي. انتهى دور الإضافة بشكل كامل. أعتقد أنني شرحت الأداة كاملة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. لا تنسوا دعمنا في القناة، تفعيل الجرس، مشاركة الفيديو على أوسع نطاق مع كل أفرادكم وأصدقائكم وأحبائكم، ولا سيما مع المكفوفين، فهذا الشرح موجه للمكفوفين. شكرا لكم يا أبطالي، حفظكم الله. وأعتذر على عدم استمراري في الشروحات، فذلك خارج عن السيطرة. تحياتنا الغالية لصديقنا الحبيب أحمد سامي الذي تطرق لشرح هذه الأداة في كل التفاصيل. شكرا لك بطلي يا أخي وأستاذي وأخي الحبيب صديقي محمد أبو المجد. دمتم سالمين.